الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب أحسن ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها
قرآن قاری قرآن قل يحييها الذي الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون الذي جعل لكم من الشجر الأخضر नारे तकबीर अज़मत कुरान शान कुरान कारी कुरान नूर हाथ जाके सुभान अल्लाह खुआन ताकि तुसा सुभान अल्लाह सलाहान ठर वैसी उठिया हो सुभान अल्लाह أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول بارك الله في صوتك جميل جميل فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
हाँ ठजा पे ऊंची है सुभान अल्लाह अजा आखिरी हीरा भी मौजूद है अजा तंजानिया दा हीरा मौजूद बैठे थिया सुभान अल्लाह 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 الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سورة الفاتحة لا انت أفضل مني في الفاتحة ان شاء الله حبيبي سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط
تکبیر عظمت قرآن شان قرآن قاری قرآن شیخ عادل الدیب غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا